اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنديرو فيه التمارين ولا les documents اللي كاينين في الصفحة رقم 32. هنايا انا كنحاول ندير كل صفحة كنديرها في فيديو. علاش؟ حيت كنت كندير بزاف ديال الصفحات في فيديو واحد وكان بنادم كيدوخ، ما كيعرفش منين يبدا، يعني واش الصفحة اللي باغيها، واش كاينه في الدقيقة 4، دقيقة 5، دقيقة 60، ما كيعرفش. donc داكشي علاش كل صفحة غنديرها في فيديو باش تكون سهلة ويكون حتى الفيديو قصير. المهم هنايا الاجوبة اللي كتشوف هنايا، في الاول كانوا سادين هذيك ديال البوطه، سادينها وداروا، يعني هنا فاش غيكون سادينها غيكون الاكسجين قليل. وقلنا في الفيديوهات اللي دازو، في les documents اللي دازو ديال هاد المقرر هذا، قلنا راه كل ما كان الاكسجين كتير العافية كتكون شاعله مزيان وكتكون دغيا كتشعل العافيه، وقد ما كان الاكسجين قليل كتكون العافية شاعله ما شاعلاش مزيان وتقدر ما تشعلش ليك. صافي، حيت الاكسجين مهم بزاف باش نشعلوا العافيه، متفقين؟ اذا هادشي اللي كاين هو في سدو هادي، سدو هاد الثقبه هادي ديال البوطه بحال قلوا من الاكسجين، قلوا من الاكسجين. donc هنايا راه في الاول كانت fermée، donc هنا غتكتب fermée، وهنايا jaune orangé. الاول ما تتكونش شاعله بحمراء، ما كتكونش موهجه مزيانه هذيك العافيه، donc jaune orangé ou éclatant et un faible pouvoir éclairant، يعني كتكون بحال ضعيفة هذيك العافيه. صافي، اذا هادشي اللي كاين، هادو هما الاجوبة اللي خاصك دير هنايا. هاد المثلث كاتبينو لك هنا، شنو كيبغيو يقصدوا به؟ سميتو triangle du feu ولا مثلث الشر ولا شي حاجه. المهم هذا الثلاثي ديال باش كتشعل العافيه. باش تشعل العافية في اي بلاصة شنو خاص؟ خاص ثلاثة الحوايج: خاص الجسم المحترق، وخاص الاكسجين، وخاص الحراره. هادشي اللي كاين. الا تجمعوا هاد ثلاثة الحوايج كيشعلوا لك العافيه. خاص شي حاجة اللي تحرق، وخاص الاكسجين، وخاص هذيك الشرارة اللي غتشعل لك العافيه. اذا هادشي اللي كاين. ولا خصكم شي حاجه، يعني اللي شي صفحة ما درتهاش انا هنا، خليوها لي في les commentaires وغادي نديرها ان شاء الله. وهادشي اللي كاين وشكرا لكم بزاف.